السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وديما فرحانين. نهار جديد وحلقه جديده. اليوم تلاقيت مع واحد ال rappeur صاعد كيسجل في واحد vidéo clip ديالو. المهم هضرت معاه وقال لي بلي مرحبا، بغى يدير معايا فيديو بحال هكا، نسولو بزاف ديال الاسئلة ويطلع لي بشي track. بقاو معايا، let's go. سلام خويا. عليكم السلام خويا. بخير؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ والله الا tranquille. مزيان، هادشي اللي بغيت. شنو سميتك؟ ولد ديب. ولد ديب؟ اه. اللقب ديالك هذا؟ اه، لقابي. مشرفين، مرحبا. شرف لي يا عشير. المهم شكرا لك بزاف. المهم بغيت نسولك دابا. مرحبا. البداية ديالك في الراب كيف كانت، كيف غادا؟ ايوا خويا، ملي غتبدا ضروري خاصك المعاناة، خدينا بزاف، فهمتي؟ كتلقى صعوبات وعراقيل. ضروري يا عشير. فهمتي؟ يعني انت طريقك بوحدك، فهمتي؟ ما عندك لا خوك لا عشيرك لا والو، كاين حتى واحد. حتى واحد ما غيفهمك، فهمتي؟ حتى طلع عاد كتشوفهم كيجيو عندك، فهمتي؟ في بزاف. البداية ما كتلقى حتى شي واحد. كتلقى حتى واحد من غير والديك، فهمتي؟ صح، خاصك ضروري تكافح وتقاتل باش ضروري. توصل وتحقق الحلم ديالك. ضروري هادي. ياك دابا انت والله. بوحدك دابا؟ بوحدي كنقد ديالي. كلشي من عند الله. ياك. فهمتي؟ ديالي بوحدي، كندير المزيكا ديالي بوحدي، فهمتي؟ ياك مزيان. داكشي اللي كاين. كنتمنى لك التوفيق، good الله luck. يحفظك ليه. كاين شي واحد قدوة ديالك في الراب في المغرب؟ لا. ياك؟ لا، ما ظنيتش يكون شي واحد قدوة ديالي انا. ياك؟ عندك style ديالك خاص، بوحدي. عندك كل مرة كنجيو ب style اخر. فهمتي؟ كل مرة كنحطو شي حاجة مفرقعة، ماشي. ياك؟ طلع لي دابا بشي track. مرحبا. سير نبداو. سير بجا OK، سير. تسنى نبداو دابا. ما كاين لا سلام لا كلام، انت اللي باغي تعيش العذاب. مرحبا بك نحل الباب، شوف النار بيه كنلعب. oh my God، البس اللي قالت لك combat بدات غتبان في البات. غنحوموك غنكسل لك غطيح في ال box. انا اللي مقود ما كنغدرش كنجي فاس. what the fuck مالك خايف، مازال ما بديت مالك طيش. ال beef عندك ولا خاري، مالك ناقصه شنو طاري. بين ليا جباد الكاري، غنطلق سلاحي غتقول ناري. معاك الطبيب ماشي مريض، كنداوي كاع ولاد الماني. كاين اللي مفروح عندي عقل، وكاين اللي مريض عندي صبرو. كنداوي كاع ولاد القحبات، معايا غير لبس الصباط. ما كاين غير جري جري جري، معاك دابا غنلعب لعبي. في السناقي راه ما كاينش صاحبي، غتحصل راه غتودي الغوط غيسمعو غير ربي. في السناقي راه ما كاينش صاحبي، غتحصل راه غتودي الغوط غيسمعو غير ربي. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. الصراحة كلمات وما هادوك كلشي ناضي. واش هاد الكلمات كتكتبوها في الدار بوحدك؟ بوحدي، فهمت. اين لحظة كتقدر تكتب، في الليل ولا النهار؟ لا، اللحظة أنا اللي الليل كيكون عشير. فيها ال mood هو هذاك. أنا الليل عشير. الليل كتسهر؟ ضروري. شحال كتخصص ديال الوقت انك تبقى تسجل في هذا الشيء؟ نمشيو الفكرة ديالك تكتب عشير. هذا الشيء. نمشيو الفكرة ديالك. يعني انت الا كتخدم خدمة مقاوده، داك الشيء راه غيطلع دغيا، فهمتي؟ يطلع بالزربه. بالزربه. انت والتفكير ديالك واش كترابي مزيان ولا لا، فهمتي؟ راه شي حاجة باينة. شحال دابا من عام وانت كترابي؟ دابا. تقريبا. 4 سنين هاد. 4 سنين؟ 4 سنين هادشي. ياك. شكون هو السبب اللي خلاك تولي ترابي؟ بزاف ديال المعاناة، فهمتي؟ شي فين واحد كبرنا. اللي خلاك ترابي هو الفقر، المعاناة، داكشي اللي كتحس به في قلبك، كتحس به. كتقولو، كتخرجو. مشيت صافي، الاول كنكتب شعر، ثاني بعض المرات حتى كندخل في الراب، صافي. لقيت واحد لايت في الراب عجبني وانا ندخل فيه، فهمتي؟ وانا كنرابي. شي حاجة ملي كتخرج من القلب كتوصل للقلب كيف كتوصل كيقولوا. للقلب. ياك. صافي. دابا انت هاد ال disque اللي طلعتي لي بيه دابا هو غير clash. هو غير clash. ولكن عندك شي كتكتب شي حاجة من غير بزاف. ال clash، على المعاناة ديالك، بزاف. على المعاناة ديال الناس اللي دايرين بيك. بزاف. ياك. بزاف. قول لهم شي message دابا لاي واحد كيشوف هذا الفيديو. تحياتي لكاع المغاربة. ياك، peace شكرا. هادشي. شكرا لك bro. يا شيخ. كنتمنى لك التوفيق، good luck في الحياة ديالك كلها. يا شيخ. كنتمنى هاد الحلقة ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم مع ولد الديب. نشوفكم فيديو اخر.